أبوي كان مستعد يعيش معك بالحلوة والمرة، وهو يضحك صح؟ متى كبرتي وصرتي تفهمين كل هذا؟ كلنا بنكبر يما، بس تدرين وين المشكلة؟ لما نكبر نعرف أشياء ما نبي نعرفها، أتمنى نكون غافلين عنها. وش اللي فهمتي بعد؟ الحب؟ أنا أدري إن جبتين كريم، بس برجع وأقولك الحب الطيحة فيه ناعمة مثل الغيم، والطيحة منه تكسر كل شيء فيك.